وهسه وصلنا شيكاغو، ثالث أكبر مدينة بأمريكا بعد لوس أنجلوس ونيويورك، يعني نيويورك قبلهن، وهي حلم كل سائح موجود بالعالم. هسه بعدنا بنشوف الجزيرة اللي قدام الداون تاون مال شيكاغو. وطبعا الجو روعة، مكانكم خالي. البارحة كان هيك ديك، بس اليوم الجو دافي، يعني اكو شمس وشوفوا المكان. هذا عمكم هناك كوبرنيكوس، يمكن تعرفونه. اكو باص مال السياح اذا تشوفوا كلش حلو من فوق ما بيسقف. طبعا بداية شيكاغو كانت مسكونة من الهنود الحمر، وكان يسمونها شيكاواكا. طبعا معنى شيكاواكا يعني الرائحة القوية، وجت التسمية لأنه هم كانوا يزرعون البصل والكراث البري، لذلك كانت الريحة نفاذة وسموها بهذه التسمية. يسكن طبعا شيكاغو 8 ملايين ونص شخص، وهي تستقبل 46 مليون شخص أو سائح سنويا. وطبعا هذا اللي وراي الاكواريوم. المصعد الكبرى. تشوفون هاي المناظر، اكو ماي وشغلات وسمك. طبعا اليوم حنروح نكمل رحلتنا بالمدينة، وإن شاء الله نجيكم يوم كامل ونسوي لكم فيديو عنها. طبعا هنا شفت أخت السمكة اللي أكلناها. هاي شوفها، هاي شيكاغو ستايل هوت دوغ، كلش مشهور هنا. بس احنا مشتهين ناكل شاورما اليوم، هسه حنروح ناكل لفات شاورما. هذا طريق مال بايسكلات، طبعا بامريكا نادرا تشوفون هيك طريق، يعني مدن قليله مثل شنو والله. سوينا لكم فيديو عن ميديسن، وهي المدينه الثانيه اللي بيها مكان مخصص للبايسكلات. زين احنا اليوم جينا نصور بمكان كان الجو كلش صافي، ما بيه اي ضباب. هنا بالعاده بشيكاغو دائما اكو ضباب. بس سووا سبسكرايب اذا بروحي منهم كاتبين ممنوع السباحه. لا صدق، خل احكيكم على مطارات مطارات شيكاغو، بيها مطارين كبار، مطار اوهير ومطار شنو هو المطار الثاني عمار؟ ميدوي. اخذنا فات شاورما وهسه قعدنا على البحيره ناكل بيها. مكانكم خالي. طبعا المكان هنا كلش بشاورما لانه منتشرين العرب بشكل كبير، نسبتهم اكثر من 250 الف نسمه. He's spoiled. That's enough, buddy. What? Oh my What? gosh. Come on. هذا شيء مسكين هم جوعان. هاي هسه كنا لفه وراح نمشي على الطريق كله، صارت عندنا شويه طاقه. لازم الواحد ياكل ويمشي لانه مسافات كلش كبيره، احنا بنمشي لحد ما رجعنا نصير خيوط، بس من ناكل ونشرب مي نرجع عندنا طاقه. طبعا هاي الطيارات من الهايرة ومن هناك المدوي. طبعا تعتبر شيكاغو ثاني اكبر مركز تجاري بالولايات المتحده، وتحتوي على شيكاغو لوب، هي ثالث اكبر مكان تجمع الايدي العامله، يعني اعتقد بها هوايه شغل. خطره مع بالكم هيك ترى مرات تعضوا، هي عندها سنون، فدير بالكم منها، اذا جوعانه تجون يمها تجي تعضكم. طبعا تعتبر شيكاغو مركز الحزب الديمقراطي الامريكي، وهي ايضا يسكنها العديد من السياسيين المعروفين بالحكم، واهمهم الرئيس السابق باراك اوباما. You're making cinema? Yeah, it's 16mm film. Okay. Have fun. Thank you. أنا تعجبت عليه، بعده قاعد يصوروا بالآلة القديمة هاي مال التصوير مال السينما. اعتقد يجوز مال التخرج او هيك شيء بعدهم يستخدموها، يسوون فيديوهات مال التخرج. I don't know. Maybe. طبعا شيكاغو وملواكي همينة يقعون على ليك ميشيغان. وطبعا سوينا لكم فيديو عن ملواكي، اذا تحبون تشوفوه حنحط لكم الرابط هنا، وايضا سوينا لكم فيديو عن الليك جينيفا، مكان كلش حلو حكينا بيها عن انه شلون كانوا يجيبون الثلج منها الشيكاغو، هم اذا تحبونها بنحط لكم الرابط اللي فوق. هذول يحكوا لنا من جماعة السينما. طبعا هسه احنا بالميناء البحري. اذا جيتوا هنا تقدرون تسوون هوايه فعاليات، تقدرون تروحون انتم وعوائلكم بالحدائق المحيطه، تقدرون تروحون برحله نهريه، وطبعا اكو بعض الرحلات النهريه تقدرون تتعشون بيها، يعني تبقون بيها فتره طويله، يعني مكان كلش حلو، هو يجتذب 9 ملايين زائر. طبعا كل مكان حلو ما يخلو من الاشياء السيئه، هنا تبلغ نسبه الجريمه 506 انفار سنويا، وهذه نسبه كلش كبيره. الاماكن السياحيه تكون دائما امينه، بس اكو بعض الاماكن الفقيره لا تتواجدون بها لانها تكون خطره.
هذا المنظر منها هو اروع منظر بشيكاغو، وهذا التاور الطويل اللي تشوفه بالنص، حزروا من هذا التاور. اقول لكم المن؟ لا ما حقول لكم، انتم اكتبوا لنا بالتعليقات. طبعا انا اذا امشي على هذا الجسر حسيت روحي باحد افلام هوليوود، ولا تقولون ليش صوتي عالي لان الضوضاء كلش كبيره هنا. هذه ناصبين مسوي هذا وهذا جاصين التايرات ومسويها، والله مبدعين. عبالك اجزاء مال تنين بعد وين راسه؟ حبينا نقدر تأجرون بايسكلات. طبعا طبيت لنا كنا نسوي هناك كولابس، لازم نشوفوه. التبريك هنا طبعا كلش غالي، اكو مكان طبعا تبريك فيها ارخص بس تكون شويه ابعد بالداون تاون. طبعا وانتم بس تمشون بشوارع شيكاغو تتونسون، يعني مكان صدق يوم من العمر. هاي شكلها شيكاغو ديب ديش مخليها لي حمامات. طبعا والمحب يتسوق المكان هنا واو، هنا ماركت ماك براين. هذيك تلاحظون المجسمه هذيك على الحضاره البابليه والعاشوريه. هسه شفتوا هاي الجامعة اللي وريتكم اياها؟ هاي جامعة شي تتقدم لي قدام وبعدين ترجع لي ورا. هنا وايد لاحظت هذا الشيء انه يزرعون لهانة حمراء وكورد. طبعا هذا الورايا هو الواتر تاور، هو من المباني القليلة اللي نجت بالحريق الكبير اللي صار بمدينة شيكاغو. هاي هنا مكتوب انه بنوه بال 1867. هذا ووتر تاور يصير على ميشيغان افنيو، هو اشهر مكان بشيكاغو. ميشيغان افنيو هذا الاسم اكثر تسمية للشوارع بامريكا. طبعا هنا اكو شغلات كلش حديثة، البناء وبعض الشغلات التزيين مزينين بيها شي كلش حلو. راح نصعد هناك بالستاربكس. وهاي صارنا من درج لدرج، مدى يخلص الدرج لحد ما نوصل. طبعا بعد المشي الطويل شوية الجو برد، بدأت الدنيا تصير مغرب، ماكو أحلى من واحد ياخذ له استكان قهوة، يعني هسه احنا قاعدين ندي قهوة. شوف الكنايس هنا بشيكاغو تحسها شيء قديم بوسط الحداثة. طبعا هاي من فتت شفتها صراحة صحت واو، شوفوا شلون مسوين ثوب من هاي الأخشاب ما أعرف شنو قش ما أعرف شنو، بس كلش حلو. Gift of a You have a lifetime. dog, you just stuff this hole here with peanut butter and they lick it out. Otherwise, it's home decor. It could be a gift, a coffee table piece. They're great for witchcraft. Funny. Souvenir of a lifetime. That's right. Done We it. sell them at DonnieTheBoo.com as well as here. هاي هنا قاعد يبيعون ما ادري شنو، ما اريد احكي بس هي شغله يبيعها على دونالد ترامب. وهم قالوا الواحد يقدر ياخذها سوفينير يحتفظ بها، يحط بها بني باتر، يحطها بالبيت زينه، يعني كذا يسويها. شوفوا قاهي بس بصراحه صدق ضحكوني. شوفوا الحريه لوين واصله. اكثر مكان فخامه بشيكاغو، واحنا سوينا لكم طبعا تايم لابسات قديمه هسه راح نوريكم اياها. طبعا الفيديو حيصير فيديو شيكاغو حيصير كلش طويل بس كلش حلو بفقرات، لا تفوتوها ولا تنسون تسوون لنا لايك وسبسكرايب. طبعا هذا اللي شفناه بالساعه نعطيكم عليه التاور، اقروه هسه قاعد تقرون شنو هو؟ غير ماخذ مكان استراتيجي بحيث صاير بين الميشيغان افنيو والنهر مال شيكاغو. اعلان مال بايرن، هاي شفت العماره تشبه مال بي ام دبليو، ذكرتني بميونخ. سوينا لكم طبعا احنا فيديو عن ميونخ، من يكمل عود نحط لكم له رابط فوق. شوفوا هذا المنظر ايش قد حلو منه. انا بالنسبه لي اعشق مدينه ديسلدورف، بس هسه من شفت شيكاغو
غيرت رايي. انتم شنو رايكم يا احلى ديسلدورف لو هاي المدينه؟ يعني اكو فرق كبير بين المانيا وامريكا، هناك تلقون كلش حداثه وهناك تلقون محافظين على يعني على الشيء الريفي، تلقون دائما موجوده حتى بالمدن حتى ببرلين. اكتبوا لنا انتم شنو رايكم بالموضوع، بس انا بصراحه ما اعرف اقدر اختار بيناتهم لان كل وحده شكل. طبعا اكو بنا ركوب تاكسيات ووتر تاكسي، اسعارها انكو ركبه واحده تقريبا 10 وذاك طول اليوم تقريبا 16 او 18 شيء. النهرية يدخلون بالمدينة ويقولون عن تاريخها وعن أهم الأماكن السياحية. هذا القطار المشهور مال شيكاغو دائما نشوفه بأفلام الهوليوود. طبعا مشية الريفر ووك على شيكاغو فشي من الخيال طبعا، لا تنسوا من تجون شيكاغو لازم تجون هنا. حارب جاي من ديربورن، وطبعا حنسوي لكم فيديو عن ديترويت وحنحطيه لكم بالشرح. حساب انه اذا تعبتوا حاطينكم كراسي بعد شو تريدون. هاي تشوفوا العماره، شوفوا القاعده مالتها ايش قدوته بحيث واحد يقول هسه تطيح بيهم. طبعا كلش حبيت شيكاغو بس شيء مزعج بها الضوضاء، كلش ضوضاء هنا. واخيرا هسه وصلنا للسيرس تاور، طبعا هو ظل فتره طويله اكبر عماره بالعالم. طبعا تم الانتهاء ببناء سنه 1973 وهو يحتوي على 110 طابق. طبعا تغير اسم البرج بال 2009 وصار اسمه وولز تاور. ذاك ما قلت لكم عليها به هيك شيء يطلع ويدخل، هذا لا، هذا هيك شيء بها الجامع طالع عليه برا دائما. طبعا يزور البرج اكثر من 9 ملايين شخص سنويا على مود يتمتعون بمناظر شيكاغو من السماء. هو الحادث الثاني اطول ناطحه سحاب بامريكا بعد مجلس التجاره العالمي اللي بنوه جديد. عندهم اطفال ويحبون يجون شيكاغو، اكو اماكن مخصصه مثل متحف الاطفال وحديقه الحيوان. نمشي بشوارع شيكاغو، شفنا هاي النصبين حاطين واحده ممثلين بها الصناعه والاخرى الزراعه. هذا نصب احد الفنادق بس يمكن هذا جليندايزر بعد 50 سنه شاف. شوف هذا التقاطع يمر بالنص هيجي، اول مره اشوفه. طبعا هسه قاعد نمشي رايحين للمينيوم بارك اللي بيها هاي الفاصوليا الفضيه لونها، وبعدين راح ندور على مطعم نروح ناكل بيه ديب ديش. طبعا بدا يحل الليل بشيكاغو قامت تصير احلى. تقريبا وصلنا للمينيوم بارك، ان شاء الله عجبكم الهايبر لابس. طبعا هاي البرايا نافوره وساتيها للصيانه. وهي الفصول اللي وراي، يمكن هذا اكثر مكان شفت فيه ازدحام. المينيوم بارك هو عباره عن بارك بنص ناطحات السحاب، جزء بهذا الجزء يغطي مساحه 24 فدان وسووه للاحتفال بالالفيه الثالثه. بال 2015 اختاروها انه يحطون بها شجره الميلاد للمدينه، وبال 2017 اختاروها كافضل معلم سياحي وسط الولايات المتحده. هواية معلومات بس من جعت كلها طارت. ايش بنفكس اون فيرتش؟ تعرفون هاي الكلمة بالالماني شنو معناها؟ هذا هنا يبيع دبدش، فنشوف شنطته. طبعا هسه قدامنا تاخذها يمكن 45 دقيقة على منتج، كلش بطيء من هنا. ترى وجدتي البيتزا، شوفوا ايش كبرها. طبعا عبية جبن. كملنا البيتزا هسه شبعانين طبعا. مكانكم خالي كان شي واو. وصلنا لشيكاغو تقريبا الساعة ب 11 الصبح، هسه هي تقريبا بساعة. هسه الساعة ب 8 بالليل، يعني من الساعة 11 لحد 8 احنا قاعدين نصور، رجليناتنا تكسرت. لازم تسوون سبسكرايب، اذا ما تسوون خلاص حنبطل لانه تعبنا. طبعا احنا قاعدين نتمشى بشيكاغو، شفنا انه البرازيو مباشرة هنا موقعه، شيء كلش حلو، عجبنا حبينا نشارككم بيه. Sometimes don't like. If your child doesn't want to take vitamin. تقريبا نص ساعة نمشي وبعدنا ما وصلنا السيارة. وبعدنا نمشي ونمشي ونمشي ونمشي، ادعوا لنا نلقيها بالسلام. واخيرا وصلنا للسيارة. وخلصت رحلتنا اليوم، لا تنسون تسوون سبسكرايب
واشتركوا بالقناة وخبروا أهلكم وأصدقائكم عنا، وحنحط لكم فيديوهات هنا تفرجوها، ولا تنسوا تشتركوا بهاي القناة وبالقناة الثانية عمار وإسراء، وانتظرونا بكل جديد. ومع السلامة وباي. لايكات باي. وأهمهم هو الرئيس السابق الأمريكا باراك أوباما. الرئيس السابق الأمريكا هسه قاعد ندور مكان نبرك فيه. طبعا بشيكاغو كلش صعب تلقون مكان يعني باركينج، لأنه أول شي يكون كلش غاليات، بس ننصحكم إذا تريدون تجوا تعالوا يوم الأحد تكون الباركات فري.